تكوين الست انها بتدفن الحاجه جواها ما بتنساهاش، يا ريتها بتنساها، دي بتحطها جواها وفوقيها موقف وبعديه موقف، بتطاطي عشان الموجه تعدي، بتقول عديها المره دي، وكمان بتقعد تنتظر ان رصيده يخلص. كل ست فيه رصيد للراجل اللي قدامها، صحيح. الرصيد ده بتقعد تستنفذه لاخر شعره فيه، لكن اذا خلص الرصيد بينتهي. زي بالظبط لو عندنا ماسوره، صاحب الماسوره حب انه يتنيها شويه، ففي اول مره طوعت معاه والتانت حته، فده شجعه وبدا يتني زياده. التانت اكتر، فبدا يتني اكتر واكتر واكتر، يوم بعد يوم، لغايه لما جه اليوم اللي بحركه بسيطه قوي اتقطمت الماسوره. القطم ده ما حصلش بسبب اخر موقف، القطم ده حصل من سنين وسنين متحمله. انا بقول لك بتوصل لمرحله انها تستحمل 40 سنه فاكره كل موقف بالحرف، وتقول له انت اتصرفت كده وانت اهنتني في اليوم ده. يا بنتي ده اليوم ده بقاله اكتر من 20 سنه، ازاي فاكراه؟ ذاكرتها ما بتنساش، ممكن تنسى حاجات كتيره جدا، لكن تحط الموقف فوق الموقف فوق الموقف، فتجمع مجموعه مواقف تقف بيهم وتقول له انا مش قابلاك ومش عايزاك. ده بيخليه يعيش على كده، ممكن مغيب عن ان انت بتملى شحنه في انبوبه هتنفجر في وشك انت اول واحد، ولكن لما بيستسهل وهي كمان ما بتديش اشارات وتفضل تكتم جواها وموقف بعد موقف بعد موقف، فتصبح مش شايله منه موقف ولا سنه ولا اتنين، شايله منه حياه. عشان كده لازم كل راجل يقدر ان الحته دي هي مش هقولك اقوى فيها، ولكن ربنا اداها القدره على انها تتحمل. مش معنى كده انك تستغل ده وتدوس. في انبوبه بتتملي جواكي هو مش حاسس بيها، لازم تطلعي كل اللي فيها، ما تكتميش وتنامي وتقولي خلاص